نيويورك، نوفمبر، الشارع الخامس. الشمس صحن من المعدن المتطاير. قلت لنفسي الغريبة في الظل: هل هذه بابل أم سدوم؟ هناك على باب هاوية كهربائية بعلو السماء التقيت بإدوارد قبل 30 عاما، وكان الزمان أقل جنونا من الآن. قال كلانا: إذا كان ماضيك تجربة فاجعل الغد معنى ورؤيا. لنذهب إلى غدنا واثقين بصدق الخيال ومعجزة العشر. لا أتذكر أن ذهبنا إلى السينما في المساء، ولكن سمعت هنودا قدامى ينادونني: لا تثق بالحصان ولا بالحداثة. لا ضحية تسأل جلادها: هل أنا أنت؟ لو كان سيفي أكبر من وردتي، هل ستسأل إن كنت أفعل مثلك؟ سؤال كهذا يثير فضول الروائي في مكتب من زجاج يطل على زنبق في الحديقة، حيث تكون يد الفرضية بيضاء مثل ضمير الروائي حين يصفي الحساب مع النزعة البشرية. لا غد في الأمس، فلنتقدم. إذن قد يكون التقدم جسر الرجوع إلى البربرية. نيويورك، إدوارد يصحو على كسل الفجر، يعزف لحنا لموتسارت، يركض في ملعب التنس الجامعي، يفكر في رحلة الفكر عبر الحدود، يقرأ نيويورك تايمز، يكتب تعليقه المتوتر، يلعن مستشرقا، يرشد الجنرال إلى نقطة الضعف في قلب شرقية، يستحم ويختار بدلته بأناقة ديك، ويشرب قهوته بالحليب، ويصرخ بالفجر: لا تتلكأ. على الريح يمشي، وفي الريح يعرف من هو. لا سقف للريح، لا بيت للريح، والريح بوصلة لشمال الغريب. يقول: أنا من هناك، أنا من هنا، ولست هناك، ولست هنا. لي اسمان يلتقيان ويفترقان، ولي لغتان نسيت بأيهما كنت أحلم. لي لغة إنجليزية للكتابة ضيعة المفردات، ولي لغة من حوار السماء مع القدس فضية النبر، لكنها لا تطيع مخيلتي. والهوية قلت، فقال: دفاع عن الذات. إن الهوية بنت الولادة، لكنها في النهاية إبداع صاحبها، لا وراثة ماضي. أنا المتعدد، في داخلي خارجي المتجدد، لكنني أنتمي لسؤال الضحية. لو لم أكن من هناك لدربت قلبي على أن يربي هناك غزال الكناية. فاحمل بلادك أن ذهبت، وكن نرجسيا إذا لزم الأمر. منفى هو العالم الخارجي، ومنفى هو العالم الباطني، فمن أنت بينهما؟ لا أعرف نفسي لئلا أضيعها، وأنا ما أنا، وأنا آخري في ثنائية تتناغم بين الكلام وبين الإشارة. ولو كنت أكتب شعرا لقلت: أنا اثنان في واحد، كجناحي سنونوة، إن تأخر فصل الربيع اكتفيت بنقل البشارة. يحب بلادا ويرحل عنها،
يحب الرحيل إلى أي شيء. ففي السفر الحر بين الثقافات قد يجد الباحثون عن الجوهر البشري مقاعد كافية للجميع. هنا هامش يتقدم أو مركز يتراجع. لا الشرق شرق تماما ولا الغرب غرب تماما، فإن الهوية مفتوحة للتعدد. كان المجاز ينام على ضفة النهر، لولا التلوث لاحتضن الضفة الثانية. هل كتبت الرواية؟ حاولت أن أستعيد بها صورتي في مرايا النساء البعيدات، لكنهن توغلن في ليلهن الحصين وقلن: لنا عالم مستقل عن النص. لن يكتب الرجل المرأة اللغز والحلم، لن تكتب المرأة الرجل الرمز والنجم. لا حب يشبه حبا ولا ليلى يشبه ليلا، فدعنا نعدد صفات الرجال ونضحك عليهم. وماذا فعلت؟ ضحكت على عبثي ورميت الرواية في سلة المهملات. المفكر يكبح سرد الروائي، والفيلسوف يشرح ورد المغني. يحب بلادا ويرحل عنها. أنا ما أكون وما سأكون، سأصنع نفسي بنفسي وأختار منفاي خلفية المشهد الملحمي. أدافع عن حاجة الشعراء إلى الغد والذكريات معا، وأدافع عن شجر ترتديه الطيور بلادا ومنفى، وعن قمر لم يزل صالحا لقصيدة حب. أدافع عن فكرة كسرتها الهشاشة، وأدافع عن